مساء الخير عليكم، مرحبا بكم حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم حبيباتي جبت لكم اجمل موديلات لفساتين قطيفة 2020، فساتين للسهره شابه بزاف، ان شاء الله يعجبوكم. الموديل الاول كما راكم تشوفوا موديل هايل بالقطيفه، هذه الفنانة نوال زوبي بفستان من القطيفه شباب بزاف، وهذه من اروع ما يكون، موديل هايل. ها هو كما راكم تشوفوا modèle de chic. موديلات تاع اليوم شابين بزاف، ان شاء الله يعجبوكم. وهذا كذلك موديل عصري باللون الاخضر، موديل شباب بزاف، وهذا في ال aubergine، modèle simple. وهذا ب la dentelle. موديلات تاع اليوم شابه بزاف، ان شاء الله ينالوا اعجابكم. اذا حبيباتي اللي عجبتها la vidéo تاع اليوم، نتمنى تدعم القناة بالاشتراك ب les j'aime et les commentaires، وما تنسوش تضغطوا على زر الجرس هكذا باش تواصلوا بجميع فيديوهات القناة. اذا اخر موديل هو هذا الموديل، موديل شباب بزاف في ال grenat، موديل يهبل، ان شاء الله يعجبكم انتم تاني. اذا حبيباتي وصلنا لاخر الفيديو، نتمنى موديلات تاع اليوم نالوا اعجابكم. اذا نخليكم ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله عن قريب، والى اللقاء.